يعني صحيح الشباب مو خشوادم يشاكسون النساء، بس قل للنسوان يتحشمن حتى من يحتشمن ليجيبن الناس إلين ويجلبن النظر. اجوا للنبي قالوا له يا رسول الله اكو شباب يتعرضون النسوان من تجي تصلي، فذولا شو تسوي لهم؟ يراد لهم عقوبة وتأديب. نزلت الآية الكريمة لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. تهديد، مو تهديد عنيف. إذا ما يصيرون مؤدبين، لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض اللي يشاكسون النساء بالشارع. فيقول للنبي، يقول له ترى إذا ما يصيرون خوش أوادم نحركك عليهم حتى بالمدينة ما يبقون. صار معلوم. لكن قبل هاي الآية بالضبط، قبلها ايش قال الله؟ لو ترجع للآية نفسها تلقي قبلها يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. يعني صحيح الشباب مو خشوادم يشاكسون النساء، بس قل للنسوان يتحشمن حتى من يحتشمن ليجيبن الناس إلين ويجلبن النظر. مو عالج السبب لو ما عالجه. فترى بالمناسبة احنا كثير من الناس يتبادر لذهنه ان العفة والحجاب مطلوب بس من النساء، بس عمي ترى الولد هم مطلوب منه العفة. اخواني اللي بكبري هسه الشباب بجوز ما يتذكرون، بعمري انا ابن هاي الناس والله اتشرف بانتمائي لها. تذكرون من يمشي واحد بالشارع والهواء عالي لمعباته صوبين؟ وين راحوا الشياب؟ ما حد يتذكر هاي الحادثة؟ لمعباته صوبين خاف الهواء بوجهه يصير وفشله.